Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Une autre séance concernant quelques exercices du cours de l'équilibre d'un solide soumis à deux forces. توازن جسم خاضع لقوتين. يعني بالنسبة لهذا الإكزرسيس الأول لي سوليد 1 2 3 4 سونتيل اون إكيليبر. واش هاد لي سوليد واش هما في حالة التوازن؟ يعني غنبداو بهذا الأول ديال لو سوليد 1. يعني هنا كتلاحظوا أنهم عندهم ميم لين داكسيون. Même ligne d'action. عندهم sens opposé. مي لاحظتو هاد لا فورس وهاد لا فورس ماشي بحال يعني هاد لا ديستونس ماشي بحال هاد لا ديستونس. يعني عندهم انتونسيتي ديفيرونت. يعني ثلاث حوايج غنهضرو عليهم: لين داكسيون او لا دغوات داكسيون، sens opposé le sens et l'intensité. يعني عندنا la même ligne d'action, un sens opposé mais l'intensité est différente, donc ce solide n'est pas en équilibre. إذن هذه غنضربو عليها، إذن n'est pas en équilibre. فوالا نشوفو هذا. إذن هنا عندهم sens opposé، وكتلاحظوا أن هذا القياس كيساوي هذا القياس، يعني ميم انتونسيتي مي كتلاحظوا أن هاد لي لين داكسيون باراليل، يعني ما عندهمش نفس لين داكسيون. نون با ميم لين داكسيون. إذن لو سوليد نضربو لهادي ني با اون ليكيليبر. خاص الشروط بثلاثة يتحققوا لينا. بالنسبة لهادي هاد لو سوليد عندهم ميم لين داكسيون. علاش ميم لين؟ لأن طولنا بحال هكا كنلقاو يعني عندهم نفس اللين بحال هنا. هنا لا، هنا مختلف، ديال ميم لين داكسيون. عندهم السونس اوبوزي وعندهم ميم ديستونس، يعني ميم انتونسيتي. هنا ثلاثة الشروط صحاح كاينين. إذا لو سوليد اي اون إكيليبر نضربو على هادي، إذن هادي صح. بالنسبة لهنايا كتلاحظوا عندهم ميم، هما نديرو بوانتي، عندهم ميم لين داكسيون. معنديش البلاصة فين نكتب، راه كتسمعو حاولوا تكتبو ميم لين داكسيون. عندهم ميم انتونسيتي لأنو عندهم قد في هاد ليشيل ديال اللي دايرين ميم انتونسيتي. كنت نحاول نكتب لكم هنايا باش تفهموا. إذن هنايا عندهم لو ميم سونس فيغ لو با، يعني لو ميم سونس. إذن هاد الشرط مكاينش، إذن لو سوليد ني با اون ليكيليبر، ماشي في حالة التوازن. إذن هذا هو الحل. إذا فهمتي دابا؟ إذا شروط التوازن ثلاثة: خاص يكون عندنا ميم لين داكسيون و سونس اوبوزي و ميم انتونسيتي. إذا هادي أولا. Pour la deuxième, représenter les forces qu'il est nécessaire d'appliquer au point O au solide ci-dessus pour qu'il soit en équilibre. يعني اش قال لك هنا؟ حاول تحط واحد القوة باش يكون عندك الجسم في حالة توازن، وغنحطوها في النقطة أو. إذا غنبداو بهذا الأول. إذا كتلاحظوا أن النقطة أو هنا. إذا أول حاجة باش يكون هذا الجسم اون إكيليبر، هاد السوليد اون إكيليبر، يعني اش خاص يكون؟ أولا واحد دو فورس. ها الأولى وخاصنا الثانية غتبدا من أو. أول حاجة
كنديرو لي بوينتيي بحال هكا. إذا خاصها ميم لين داكسيون كيما كنهضرو عليها قبيلة، ها هو بحال هذا يلا ميم لين داكسيون. تاني حاجة سونس اوبوزي، يعني غنبداو من الأو وغنمشيو لاغوش. تالت حاجة ميم انتونسيتي، غنشدو هاد العبار ديال هاد القوة ونحاولو نبداو من هنا ونديرو بحال هكا. ديال لا فورس اف دو هي هادي ديال من أو. نشوفو هذا ونحاولو نديرو ان نوتخ كولور باش من شي ان نوتخ كولور نديرو لو فير. إذا هنا عاوتاني بالنسبة لهاد الجسم هذا لازم باش يكون هاد لو كور اون إكيليبر الفو دو فورس. هاد لا فورس الأولى هي بادية بنان، إذا غنديرو لي بوينتيي وغنبداو من أو بحال هكا، ونبداو من أو ونديرو نفس لا ديستونس ونهودو في لوطخ سونس. إذا بحال هكا خاص هادي تكون قدادها اف جي. نديرو ان نوتخ كولور عاوتاني، نديرو لو فيولي. إذا عاوتاني هنايا عندنا هاد لو كور باش يكون اون إكيليبر بحال التوازن، خاص يكون عندنا أول حاجة نديرو لي بوينتيي يكون لا ميم لين لا لين داكسيون، لا ميم لين داكسيون يعني نفس المستقيم، يعني نفس خط التأثير، نفس خط التأثير. عاوتاني المنحى غيبدا من أو نحو اليسار يعني غير لاغوش، وتكون عندنا الشدة تكون قد هادي، يعني غنديرو بحال هاك من هاد أو اف دي. فوالا بوغ سيت كيسيون. بالنسبة لهنا السؤال الثالث، en utilisant les données du tableau et du schéma indiqué si l'extenseur, هاد l'extenseur هو هاد لو ressort أو النابض سي اي اون إكيليبر، يعني تشوفو هادشي واش غيكون هذا اون إكيليبر واش بحال التوازن ولا لا. غنشوفو هاد اف ان و اف جي. إذا اف ان بوان دابليكاسيون هي هادي نقطة التأثير، زاوية داكسيون راه هي باينة هي، لو سونس راه هو هذاك غادي فيغ لو هو ها هو، وعندنا لا فالور يعني لانتونسيتي ديال 150 نيوتن. بالنسبة لاف دو اللي كيطبق هذا، حنا هضرنا اللي كيطبق في الأول هاد اف ان، هاد اف ان كيطبق علينا هاد لوميغ ياك. بالنسبة لاف دو كيطبق علينا هذا. إذا هنا عندنا نقطة التأثير أو بوان دابليكاسيون هي دي، عندنا دوغات داكسيون هما بحال عندنا نفس لين داكسيون، عندنا لو سونس اوبوزي، وعندنا نفس لانتونسيتي. دونك غنقولو ليكستونسور اي اون إكيليبر. علاش؟ عندنا ميم لين d'action, sens opposé, même intensité. هي 250 نيوتن. فوالا نشوفو لو كاتريام. ان ليفر اي اون إكيليبر سي ان بلان اوريزونتال، واحد الكتاب ها هو محطوط بحال التوازن فواحد السطح أفقي، هذا كيتسمى السطح الأفقي. 100.25 Newton. Complétez le tableau ci-dessous avec les caractéristiques des forces qui s'exercent sur le livre. يعني هنا نحاولو نصيبو هاد الجدول نديرو في ورقة أخرى لأنه معندناش فين نكتبو هنا، نحاول نكتبو ليكم بعدا. إذا كيما وريتكم في الصورة عندنا ان ليفر سيغ ان بلان أوريزونتال، هاهي كتوضح الصورة. إذا هنا اش قالو لينا حاول نعمرو هاد لو طابلو. إذا أول حاجة خصكم ديرو لو سيستيم إيتيديي. شنو لو سيستيم إيتيديي؟ هو لو ليفر. إذا غنحاولو نحطو لي فورس. لا فورس إكزيرسي بار لا تيغ سيغ لو ليفر، إذا هي لو بوا دو ليفر،
وكاينة هادي لا فورس ا ديستونس، وكاينة لا فورس اكزرسي باغ لو بلان هوريزونتال سيغ لو ليفري. إذن كاين جوج، إذا غنسمو هادي غنسموها اف، وبالنسبة ديال لا بوا غنسموها بي. إذا لا بوا لا فورس بي هي البوا، و لا فورس ديال لو بلان غنسموها اف. إذا شناهي البوان دابليكاسيون ديال بي هي جي، عقلو ليها ديما ديال البوا مكتغيرش، هي جي. لا دغوات داكسيون هي لا دغوات نسموها جي تي، دغوات حيت لا رسمناها غنلقاو الدغوات جي تي، هاد الدغوات جي تي. لو سونس دو جي فيغ لو با. الانتونسيتي راه عطاوها لينا هي 5 نيوتن. بالنسبة لإف البوان دابليكاسيون هي تي، شتيها هي كنشدو وسط الكتاب. بالنسبة لدغوات داكسيون هي لدغوات جي تي نفسها، دو تي فيغ لو هو لأنو كيدفع الفوق، ديما الأرض كتهبط لتحت والقوة الأخرى كتطلع الفوق. وبالنسبة للانتونسيتي بما أنه اون إكيليبر، بما أن ليفر اون إكيليبر راه غتكون عندهم نفس الانتونسيتي، عندهم نفس لدغوات داكسيون، عندهم سونس اوبوزي، وعندهم ميم انتونسيتي. إذا هادي أولا. بالنسبة للدوزيام عطونا ليشيل اللي كرسم هاد القوتين. إذا غنحاولو نرسمو القوة اف هي الأولى، عطونا 2 نيوتن بوغ 1 سنتيمتر. شحال عندنا حنا؟ عندنا 5 نيوتن، وغنديرو هنا إكس. إذا إكس يتيكال كنشدو هاد واحد ونضربوها في 5 ونقسموها على 2 غتعطينا 2.5 سنتيمتر. إذا غنحاولو نبداو من تي ونطلع الفوق ب 2.5 سنتيمتر. هادي هي اف. بالنسبة لبي غنديروها بخضر ونديرو بلون آخر، نديرو بهاد اللون. بالنسبة لبي تا هي نفسها ولكن غنبداوها من جي، كتكون شوية دايرة معاها ونفس تا هي 2.5 سنتيمتر. Voilà pour cet exercice. À la prochaine séance.